في هنا ناس بيحبوا يعملوا يولعوا يعملوا شاي بدوي هنا في دير رفيا، بيعملوا هذا الشيء.